اليوم راح اسوي سمك مشوي. راح اضيف هنا شوية من الملح، واضيف لمندوزي او ملح الليمون قليل جدا، وابدي افركها وادخلها بكل الاجزاء. حتى بهذه الاجزاء ايضا راح ادخل كمية من الملح. وطبعا حتى أجزاء الظهر هم أضيف لها من الملح. وهسه راح أضيف لها كركم وكمون وفلفل أسود. أحاول أدخل التتبيلة كامل السمكة. من بعد ما تبلتها وتركتها تقريبا نص ساعة، هسه راح أدخلها للفرن أشويها. بالنسبة للحشو هنا ثرمت بصل وطماطة، ملعقة زيت زيتون، وهنا ملعقة ونص معجون طماطة، وهنا عندي بهارات سمك وياهن ملح أو أي بهارات انتم تحبون. هسه شو اسوي؟ اخلط هذه المواد كلها سوا. طبعا هي تنخلط بالايد افضل، المعجون هم، لانه انا دا اصور بايد وبايد دا اخلط. المهم نخلطهم كلهم سوا بهذه الطريقة، وبطريقة أحسن بعد نخلطهم. ونضيف عليهم ملعقة زيت زيتون، يعني ينطلي الحشوة شوية لون. وهذه حشوتنا. ممكن إضافة النوم البصرة والثوم أيضا، بس أنا ما أحب أضيف الثوم. إذا حابين أنتم تضيفونه براحتكم. ونوم البصرة أيضا ينضاف، أنا هم ما راح أضيف لأن ضفت ملح الليمون أو اللمندوزي وأكتفي به. وهسه هذه حشوتنا صارت جاهزة. يعني من بعد ما تاخذ لون السمكة خليتها بالفرن، راح أضيف لها هذه الحشوة. وبعد راح أسوي شوربة العدس بالبربين. هنا أنا حطيت كوب من العدس، بصلة صغيرة مقطعة ناعم، وهذا هو عندي البربين أو الفرفحين، أقطعه بشكل ناعم. وبالنسبة للبهارات أضيف بهارات ماجي أو أي نوع بهارات أنتم تحبون. هسه نضيف زيت زيتون شوية، بعد ما احمر البصل نضيف العدس. بعد ذلك راح اضيف الماء واخليه لحد ما يستوي. هسه من بعد ما جفت السوائل نظل اغرسها بهذا الشكل. نضيف عليه ماي ساخن واضيف عليه بودرة البصل. هنا عندي هذه شوربة الدجاج بالشعرية ماجي. وراح أضيف عليها ربع من الشعرية، وأضيف عليها شوية من الملح. وبعد ما غلت راح أضيف عليها البربين المقطع. طبعا هو بمادة صمغية راح تذوب، يعني أي كمية تضيفونها أحسن، يعني العدس يرهم ويا كل الخضروات. فجربوا طريقتي كلش طيبة تكون شوربة العدس بهذه الطريقة. اتركها تغلي وبعدين راح أطفي عنها. هذا شكلها من بعد ما استوت، كلش طيبة بهذه الطريقة، إن شاء الله تعجبكم. وهنا أنا نقعت التمن، راح أسوي ويا السمك تمن أحمر. ضفت البصل، أضيف المعجون، هنا عندك الفلفل الأسود والملح، راح أضيف الرز للتمن. من بعد ما أخذت لون راح أضيف لها الحشو هسه بالتدريج. راح أبدي أوزع هسه الحشو. هسه راح أبدي أدخلها للفرن مرة الثانية لحد ما تستوي بشكل كامل.